Cette émission vous sera présentée par Bridgestone. اهلا وسهلا بكم الناس الكل على قناه التاسعه. سيزون جديده برشا جديد في البلاد وفي الاوتوموبيل. هذا البرنامج نتاعكم كالعاده اوتو برو، معكم صدري اسكندر اكسبير اون اوتوموبيل، وباش تكتشفوا معايا ومع ليكيب نتاعي على طول العام لي ديرنيير نوفوتي. تعرفوا زاده الاكtualité في تونس وفي العالم، وش خير من معرض فرانكفورت باش نبداو السيزون نتاعنا بقوه. بورش تايكان، اودي ار اس 6 لو ميتيك لاند روفر ديفندر، باش نشوفوا مع بعضنا الموديلات الكل اللي عملوا البوس. ليتس جو. موجودين في ألمانيا، نبداو دونك بكهرباء ألمانية بيست سيلر في أوروبا، أقل شوية في بلادنا أما معروفة لا نوفيل أوبيل كورسا من سيتادين. اليوم قدموا جيل السادس مزيان ياسر، والموديل خرج في عام 82. تبدل برشا بالطبيعة خاصة في الديمونسيون، فوق 4 متر للموديل هذا اللي عنده نفس البلاتفورم مع البيجو 208. نذكركم اللي اوبيل ولات من عمناو الملك بي اس ا بيجو سيتروين. نلقاو دونك دي زيليمون كومان مش برشا، نفس البواد دو فيتاس وليكران. هذوي ماتريكس ليد بانتور بيكولور وفيرسيون الكتريك للكورسا او، باش تنافس لي ريفيرونس نتاع السيجمون فولكسفاجن بولو، رونو كليو وفورد فيستا. مادام حكينا على فورد، اكتشفنا زاد البوما اللي مغرومين بالكراه بيعرفوا بالكشي اللي البوما تاع اخر التسعينات كان ان بتي كوبي عند الماركه الامريكانيه. اليوم يرجع سو فورم دو كروس اوفر او لوك سبورتيف. الهدف واضح، لي بيجو 2008 ونيسان جوك. ستاند مزيانة عند بي ام دبليو، اما ما قدمتش دي نوفوتي اكتشفناهم الشهر التالي. بي ام دبليو اكس 7 سيري 8 كرون كوبي ام 8 قدمت ان كونسيبت كار ومش اي واحد. الكونسيبت 4 يمثل لا فيوتور كوبي 100% الكتريك نتاع الماركه الالمانيه، يمثل زاده لي فيوتور سيري 4 كوبي اي كرون كوبي. اون لين تري فلويد مزيانة ياسر خاصة في اللون هذا. لقينا زادة على نفس الستاند أقوى بي ام دبليو اللي موجودة توا الام 8 كومبيتيسيون وال 625 زيلة متاعها. في 8 4 لتر 4 توربو، جونت 20 بوس، كربون في البلايص الكل من البارشوك، عطيكش السقف اون كربون. شي هذا عنده سوم ومش رخيص بالطبيعة، 600 مليون من غير ديوان. لي ستاند نتاع الالمان حتى هما يكوروا دوميسيل. بي ام دبليو، مرسيدس، اودي احسن واحد اللي عنده اون بيس كياس في وسط الستاند. اودي اللي قدمت السنه بوكو دو نوفوتي 10 الكل في الكل، منهم لا مونسترويوز ار اس 6.
قدمت زادة plusieurs concepts, des concepts de course تعرفوهم هذا race et un autre concept هو un 4x4 100% autonome. لا يتخيل هذا 100% autonome كما قلت لكم ينجم يتساق وحده 4x4 متاع المستقبل ما عندوش اضواء كما تشوفوا عنده 4 درون في بلاصه الاضواء اللي يبداو فوق الكهرباء هالي ما يوقفوا شيء. موتورو إلكتريك عنده 435 زيلة ما يفوتش ال 130 كم في الساعة بريدي إلكتريكمون مصنوع كان له المود تو تيران دونك والأوتونومي نتاعو 500 كم. من الداخل 4 كراسي جواد برشا داخلين بسيط كيما البلانش دو بور. Audi AI donc هما 4 concepts اللي يمثلوا le futur نتاع الماركة الألمانية 4 segments compact berline 4x4 et sportif. Autre concept عند Audi هو l'Icon, une vision du futur نتاع les berlines et les sportback. أما أكثر حاجة اللي عجبتنا على الستاند واللي تهمنا موجودة غادي l'RS6. RS6 3 حروف اللي يعجبوني برشا 3 حروف قويين ياسر كي نشوفوا الكهرباء هذه تظهر عاقلة أما هي عندها 600 زيلة جيل الرابع والRS كانت تسمع RS2 وكانت عندها 315 زيلة دوك اليوم تقريبا عندنا الدوبل V8 بيتوربو. لا 6 بريك هذه تبدلت برشا غروند زونتري دير من القدام كالوندر كبيرة هي زادة ان لوك تري سبور ومالتالي افيك لي غروس سورتي ديشابمون اوفال من احسن كهرباء اللي اكتشفناها لسنين. Autre surprise في المعرض l'RS7. Alors نفس الموتور مع l'RS6 600 زيلة وما كناش نستناو فيها بدلوا فيها الفاس افون الكل كالوندر كحلة لي غروند زونتري دير هذم ولات تري اغريسيف منفوخة برشا بالعمل تقول اون A5 سبورت باك ما عادش اون A7 نذكركم اللي طولها تقريبا كيما لودي A8 فوق ال 5 متر اما اون بيسونس غير عادية دي بيرفورمانس هايلين من 0 ل 100 بأقل من 4 ثواني وفوق 300 كم في الساعة en vitesse de pointe. Pare-choc بالكربون avec les triangles هذم la nouvelle signature RS اللي دشنتها RS6.